الزمالك شادت حيله، والاهلي ضيعوا ريبيرو، والاسيوطي ربنا يعينه. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا ويا رب تكونوا بخير. زي ما شفنا الاهلي رايح في داهيه. الاهلي بلا طعم بلا لون بلا رائحه. ما شفناهوش ومش هنشوفه مع ريبيرو. زي ما شفنا اخر ماتشين الاهلي بيتعادل مع غزل المحله في المحله، وهزيمه يعني مؤسفه 2-0 من بيراميدز او الاسيوطي. وحقيقة يعني الواحد مش عارف يقول ايه. اللي جاب ريبيرو ده لازم فعلا يعني يتحاسب. اللي عرض ريبيرو على كابتن محمود الخطيب، يعني انا مش عارف ليه الريسك. يعني ليه الريسك؟ انت عملت كل حاجة حلوة. عارف انت اما تجيب تورتايه وفي الاخر ترش عليها شوية ملح، هو ده اللي حصل. يعني ان انت تجيب كل اللعيبة دي، كل النجوم دي، وفي الاخر يعني تبوظ التوليفه دي بالمدير الفني ده او المدرب ده. انا للاسف هو الراجل ده، يعني الراجل ده مؤدب محترم قوي، واللعيبه دي مش عايزه كده. اللعيبه دي مش عايزه المدرب ده مدرب عايز، يعني مع احترامي ليه طبعا، هو عايز اكاديميه يدربها، لعيبه تحت 18 سنه يدربها. انما آه، فريق زي الاهلي بحجم النادي الاهلي ده مش اللي احنا نستحقه. يعني مش ده اللي يبقى ناخد الريسك بسببه. يعني مش هو ده. يعني كان ريسك حصل و... و... وخلاص راح لحاله. طبعا إدارة الأهلي سريعا بتقرر إقالته أو فسخ العقد بتاعه بالتراضي. وخلونا نتكلم شوية بقى في حتة اللي هو إيه. يعني تخيلوا لو الأهلي مثلا كان أبقى على عماد النحاس ومحمد شوقي في كأس العالم. يعني الكلام ده احنا قلناه كتير قبل كده. يعني اثناء مواجهات كاس العالم كنا بنشوف ان لو كان كابتن عماد النحاس مكمل كنا هنشوف حاجه تانية خالص. طبعا آه انت جبت كابتن عماد النحاس وكابتن محمد شوقي وكابتن محمد يوسف. الناس دول انت جبتهم في وقت صعب جدا. كنت هزيمه من الزمالك 3-0 في الدوري، وبتكسب الهلال 1-0 بالعافيه في دوري ابطال افريقيا. في كاس الرابطه خسرنا ماتشين من فاركو مش عارف والبنك تقريبا. وبعد كده بتلعب سان داونز مع كولر طبعا، بتتعادل 0-0 هناك في جنوب افريقيا، وتتغلب هنا 1-0 بخطأ دفاعي زي ما شفنا. ومن بعديها بيجي كابتن عماد النحاس والمجموعه دي. طيب المجموعه دي عملت ايه؟ بنفس اللعيبه اللي كان ادائها وحش جدا مع كولر، عملت زي ما احنا بنقول كده، عملت من الفسيخ شربات. فطبعا بيجوا في وقت صعب جدا. فهنا بيبان هنا ولاد النادي آه ان هم يعني يقدروا ان هم يمسكوا فرقه، يلعبوا كده لعب سهل وسلس وبتكسب. يعني بتكسب فرق كبير. يعني حاجات بنشوفها ما كناش بنشوفها مع كولر. فايه بقى؟ ما هي الموضوع سهل، مش محتاج تنشيف دماغ ومش محتاج. يعني كولر كان عنده نواقص وعنده حاجات ناقصه كتير، بس الاهلي كان بيحاول يلبي له طلباته. بس لما كولر مشي وجه كابتن عماد النحاس، من غير بقى الطلبات ومن غير الحاجات دي وباللعيبه اللي موجوده، قدر ان هو يكسب الدوري. يعني الموضوع كان سهل جدا. انت بتلاعب معظم الفرق اقل من مستواك. يعني انت في الطبيعي انت لما في اقل مستواك انت بتكسب.
لما بيكون وحش الاهلي دايما معودنا على كده، حتى لما بيكون وحش بيكسب، روح الفانيلا الحمراء، الحاجات اللي احنا كنا بنسمع عنها زمان دي. فده مش موجود مع الراجل ده الجديد ده، ريبيرو ده. احنا ما شفناش منه لمسه ولا لمحه ولا اي حاجه تبين حتى ان احنا نصبر عليه حتى في الدور الاول. فاحنا لو كنا صبرنا عليه كنا ممكن ننافس في مجموعه الهبوط، مش في مجموعه الدوري. طبعا حاجه كمان يعني، انا عايز بقى اتكلم في حاجه يعني بخصوص اللعيبه. في ناس كتير جدا متحامله على اللعيبه، وفي ناس بتقول فين ولاد النادي، فين تريزيجيه القائد، فين الشناوي، فين مش عارف مين، مش عارف ايه يعني. لا انا شايف حاجه تانية خالص. يعني خلوني اقول ان مثلا ان انا دلوقتي كل اللعيبه دي، يعني اغلبيه اللعيبه انت تقريبا لعبوا مع بعض كتير قوي مع بعض في المنتخب او في النادي الاهلي، وكلهم عندهم استياء من المدير الفني ده. مدير فني ضعيف الشخصيه، مدير فني ما عندوش فكره، مدير فني ما يعرفش اي حاجه في اي حاجه. زي ما قلنا ده راجل يعني اكاديمي، يعني ينفع يدرب اطفال، ينفع يدرب اشبال، ما يدربش نجوم بحجم اللعيبه دي. ما يعرفش يدرب ولا يعرف يحط لهم خطه ولا يعرف نفسيا يتعامل معاهم. فاحنا شفنا عك، شفنا عك وشفنا لعيبه بتلعب بنفسيه زفت. شفنا حاجات غلط كتير بتحصل في الملعب، تغييرات غلط، لعيبه يعني مش قادره تباصي الكوره وتستلم. يعني اللعيبه مش يعني، احنا لو بنلعب خماسي اللعيبه دي لو بتلعب خماسي هتلعب احسن من كده. لو تلعب ماتش ودي زي ما شفنا في الوديات اللي لعبوها مع بعض بيلعبوا احسن من كده. فمع الراجل ده مش قادرين يعني ان هم يتجانسوا مع بعض معاه. يعني المدير الفني هو يا جدعان قائد الكتيبه زي ما بيقولوا، وقائد الكتيبه بيبقى محتاج جنود، وما بيعرفش يمشي او ما بيعرفش يتعامل غير بناس تكون تدير معاه القصه. فهو مش هينفع يعمل ده لوحده. هو كان عايز يعمل ده لوحده بس ده ما ينفعش، ده ما ينفعش طبعا. آه، وكابتن عماد النحاس برضو ارجع واقول تاني، انت ما جبته في وقت صعب في الدوري، الكلام ده قلته قبل كده في فيديو قبل كده. انت جبته في وقت صعب وخد لك دوري، فجأة جبت له مدير فني ما عندوش فكرة، مدير فني ما يعرفش اي حاجة في اي حاجة، وتحطه كوتش عليه، فاستحالة هيطلع 1% من اللي عنده. انت بتكسر من معنوياته، بتكسر من طموحاته. الراجل ده عايز يدير، آه، محقق له ان هو يدير النادي الاهلي. ايه المشكله؟ كابتن محمد يوسف اللي هو بقى مدير رياضي ده خد قبل كده افريقيا مع الاهلي في 2013، وكنت جبته كان لسه في التدريب مش زي برضه دلوقتي. دلوقتي معاه مدير رياضي. كابتن حسام البدري جبته خد معاك برضه افريقيا. يعني الموضوع بيبقى يعني الموضوع سهل بالنسبه للمدرب المصري، سهل يتعامل مع الفرق، اللعيبه المصريه اللي معاه. اديت له فرصه يكمل للاخر، يا اما تمشي الجهاز كله وتجيب جهاز فني جديد. ما تحطش يعني، آه، يعني انت بتعمل ميكس بين مديرين فنيين مع بعض، 3 مديرين فنيين في قلب فرقه، الدنيا هتبوظ يعني، مش هتنفع. وبالذات كابتن عماد النحاس انت جبته انقذك وخد دوري، كان رايح منك، وكنت انت فرقتك ضايعه اصلا ومحتاج تدعيمات كتير، خد بيها دوري. وبعد كده جايب له واحد يدير الفرقه وهو ما يعرفش اي حاجه في اي حاجه، ومستواه اقل من كابتن عماد النحاس جدا. يعني دينا شفناه لعب 10 ماتشات اهو، ملوش يعني مش هو ده شبه الاهلي. هو ينفع يدرب فرق زي فاركو زي دجله مع احترامي للفرق دي كلها، بس برضه مش هو ده شبه الاهلي. حاجه كمان، انت بتمشي ميشيل يانكون مدرب الحراس والمعاونين بتوعه
وبنشوف اداء مصطفى شوبير بينزل، بنشوف الشناوي مستواه برضو نازل. فدي حاجه برضو انت كاداره او كمجلس اداره، لا في حاجات اساسيه ثابته كده في الفرقه، ما ينفعش انها يعني مش كل ما يجي مدير فني يملي شروطه عليك. انا هعمل كده فهعمل كده فانت ماشي معاه اوكي، لا انت حط له ده في ناس ثوابت، دي زي دي عمدان الفرقه، ما ينفعش انت بالسهل كده انك تمشيهم، بالذات مدرب الحراس. ما هو انت الحارس ده انت بيقعد معاك 5 6 سنين 10 سنين قدام، فلما يندمج مع المدرب بتاعه ويتأقلم معاه ويبقى مرتاح له نفسيا. اصل برضو اللاعب المصري مش سهل ان انت يعني تدخل دماغه. المدرب ميشيل يانكو بتاع حراس فهم الشناوي، فهم الحراس اللي معاه. كان حتى لو انت جايب له حراس مع مستواه ضعيف هيعليها. ودينا شفنا يعني علي لطفي ما شاء الله كان معانا وبعد كده راح فين، مصطفى مخلوف فين دلوقتي، حمزة علاء فين دلوقتي، كل ده طالع من تحت ايد مين؟ ميشيل يانكو. الشناوي كان جاي عامل ازاي من بتروجيت، بقى عامل ازاي معانا ومع الراجل ده. مصطفى شوبير طلع من الناشئين مع الراجل ده بقى عامل ازاي. دي حاجات لازم بقى احنا كجمهور، دي طلباتنا ان احنا نادي الاهلي نستاهل ان احنا يبقى عندنا نجوم كتير زي اللي احنا جبناهم، مش حاجه وحشه. يستاهلوا بقى مدير فني كبير وكوتش فكره عالي وسي في عالي قوي جدا، يدير النجوم المجموعه دي. احنا هننسى اللي فات خلاص، نقفل عليه، نفتح صفحه جديده. عندنا الماتش الجاي مع انبي، نشوف هنعمل ايه بسرعه. اذا كنا هنكمل بكابتن عماد النحاس ونرجع ميشيل يانكون تاني ويبقى آه، نحاول بقى نشوف يعني ما هنجيب نكمل بالمجموعه دي ولا هنجيب بقى مدرب جديد، وبرضه يبقى في ثوابت كده في الفريق. برضه نشوف برضه سيد عبد الحفيظ، كابتن سيد عبد الحفيظ يرجع مدير للكوره من تاني. وبالنسبه للعيبه بقى يعني، انا مش شايف ان احنا محتاجين يعني تدعيمات تاني. انت اهتميت بالخط الامامي كله وسبت خط الدفاع. مفيش عندك مدافع قوي او كويس زي مثلا محمد عبد المنعم، مشيته ما جبتش بديل ليه، واللي موجودين مش نفس مستواه. تمام. الباك الشمال انت بتمشي كريم الدبيس وجبت محمد شكري فاتصاب، فبتلاعب كريم فؤاد اللي هو اصلا مش مركزه او مش بتاعته. فدي برضو حاجه لازم نبص عليها في الموسم الانتقالات الشتويه اللي جايه ان شاء الله. الواحد طبعا مصدوم والواحد مش الواحد متضايق جدا من الاداء ومن الفريق، بس انا حاسس ان احنا في غيبوبه يعني، او احنا في كابوس، وان شاء الله يعني نفوق منه بسرعه. يعني ده حلم، انا حاسس ان انا في حلم. انا باللعيبه دي، انا لو جبتش مدرب هاخد بيها الدوري اللعيبه دي. يعني انا من غير اي حاجه كده والله، انزلوا العبوا براحتكم وهتجيبوا الدوري عادي جدا. والله ما بهزر، الكلام ده حقيقي. لعيبه زي دي انت تاخد بيها دوري مرتاح. فده هو طبعا جه عكس توقعاتنا خالص قبل الدوري ما يبدأ. وقلنا الاهلي هيطلع نار من بقه، وقلنا الاهلي هياكل الاخضر واليابس ومش عارف ايه والكلام ده كله، وعكس توقعاتنا. بس احنا مش هنيأس يعني، احنا لسه عندنا الدوري كبير. شفنا حصل ايه في 2019، دوري 2019، شفنا حصل ايه الدوري اللي فات. فاحنا مكملين، ما عندناش مشكلة خالص، نقع نقوم نقف تاني احسن من الاول، احنا مش بعيد. برضو يعني هم 4 ماتشات اللي لعبناهم، كسبنا ماتش، تعادلنا ماتشين، خسرنا ماتش. الموضوع مش بعيد. برضو الزمالك النهارده هو بيخسر من وادي دجله، الاسيوطي برضو كان خسران في اول الدوري. آه الموضوع مش بعيد يعني، لسه الدوري طويل، احنا خلي نفسنا طويل، بنحاول نلم الدنيا بدري بدري. ودي حاجه كويسه من الاداره ان هم آه اقالوا ريبيرو، دي حاجه كويسه جدا. نشوف بقى، نبص على اللي جاي.
نفكر احنا عندنا يوم 14 9 بعد التوقف الدولي عندنا ماتش مع انبي. نحاول بقى نشوف الدنيا بسرعه عشان الدنيا ما تبصش. طبعا كابتن عماد النحاس لو هيكمل، آه طبعا كابتن محمد شوقي سعي طريقه، خلاص هو دلوقتي المدير الفني لنادي زد، ربنا معاه. آه يعني كان الناس بتقعد عماله تقول ده ذنب ان هو مشي مش عارف ايه. يا جماعه دي كوره، ودي ليها كل حاجه ليها ابعادها، وكل حاجه ليها آه وقتها. كابتن محمد شوقي جه كان ليه وقت، وربنا وفقه في اللي جاي مع زد. كابتن عماد النحاس موجود لو هيكمل. انا شايف من رايي ان هو هيكمل مع النادي الاهلي طبعا. ونشوف، احنا لسه الدوري كبير، احنا عندنا لعبنا 4 ماتشات، فاضل 13 ماتش بالظبط. نحاول بقى ايه يعني، لو هنكمل بكابتن عماد النحاس نخليه يكمل الدوري كله، ما نقعدش نعك. يا اما من قصيرها كده، لو هنجيب مدير فني، طبعا مدير فني كبير على مستوى النادي الاهلي، مش هبالغ لو قلت نجيب مورينيو، يعني الاهلي يستحق ده. يعني احنا كنادي اهلي الاهلي يستحق ان احنا نجيب مورينيو، مش بعيد، هو لسه فنربخشة فاسخ التعاقد معاه. احنا مش قليلين على اننا نجيب واحد زي مورينيو، والله ما بهزر الكلام ده. يعني احنا كجمهور لينا مطالب، من ضمنها ان احنا مش اقل من ان احنا نجيب مورينيو يدرب المجموعه اللي موجوده دي او السكواد ده. احنا بنتكلم، انت بتقول عامل سكواد تاريخي، يستحق بقى ان هو يبقى ليه مدرب او مدير فني عالمي، مدير فني يقدر يدير المجموعه دي، يدير كم من النجوم اللي عندك ده. انت عندك زي ما بنقول كده، عايزين نعمل فرقتين ثلاثه في الاهلي، فرقه للدوري، فرقه لدوري ابطال افريقيا، فرقه للماتشات بتاعت الكاس والسوبر والكلام دوت. والله يعني انت عندك لعيبه تقدر تعمل ده، او مدير فني يجي يعمل الكلام ده. فالموضوع مش صعب يعني. طبعا دي النتائج بتاعت كابتن عماد النحاس لما جه مسك الاهلي. 6 ماتشات اللي كسبهم طبعا. انت بتتكلم في ان ماتش، لو وقعت في ماتش زي ده يعني، ماتش من ضمن ال6 ماتشات دول، انت بره، انت الدوري مش بتاعك. فانت جبت كابتن عماد النحاس في مجازفه، برضو خدت ريسك وجبته، يا يكسب يا ما يكسبش، يا يتعادل يا يخسر، انت مش عارف هيعمل ايه. ولكن الراجل 6 ماتشات ب6 فوز ب18 نقطه. سيبك من ده، مع ان ده حاجه كبيره جدا، والراجل تقديرا ليه خليته في الجهاز الفني، وده مش صح، ده غلط جدا. الراجل يمسك الجهاز ويبقى مدير فني للفريق، يبقى هو البوس بتاع الفريق، يا اما ما تجيبش عليه حد غير لما يكون حد اسم، حد كبير، هو يبقى نفسيا مرتاح وهو شغال معاه، يطلع كل اللي عنده. انما هجيب له حد زي اللي جبته ده، والله ما هيديك 1%، مش هيديك ربع في المية من اللي عنده او في دماغه طبعا كله بيحب النادي، بس اللعيب والمدرب نفسيا. اللعيب بالذات نفسيا مش هيعرف يلعب طول ما هو نفسيته تعبانه، طول ما هو مش فاهم هو المدرب عايز منه ايه. فنشوف النتائج عامله ازاي. بتتكلم في اول ماتش كان بتروجيت، او ماتش زي بتروجيت ده اول ماتش اللي يعني الكابتن عماد النحاس كان بيجرب فيه الفريق، كسب 3-2. كان بيجرب يشوف هو هيكمل بقيه الماتشات ازاي. 3-2 وده يعتبر كده ايه، آه بيجرب فيه الفريق. تاني ماتش لعبه مع حرس الحدود 5-0. تالت ماتش مع المصري 4-2. مصر فريق كبير طبعا، وفريق قوي جدا ونادي جماهيري، بيكسبوا 4-2. سيراميكا كان السنه اللي فاتت او السيزون اللي فات كان مبدع جدا، قدر ان هو يكسبه 1-0. والبنك الاهلي برضه بيكسبوا 2-1، وفاركو بيكسبوا 6-0. بتتكلم في حوالي احراز 21 هدف في 6 ماتشات. انت في 4 ماتشات جبت 6 جوان بس، ده في 6 ماتشات 21 هدف.
وداخل فيه حوالي 5 أهداف أو 6 أهداف، بتتكلم في 2 4 6 أهداف، 2 4 5 أهداف، يعني 21 هدف، وداخل في مرماك 5 أهداف في 6 ماتشات. فأنت وده أنت مش مديله الفرقة من البداية وفترة إعداد وجايب له النجوم اللي كانت معاك دي كلها. تخيل ده لما تديله الفرقة دي بقى اللي معاك دلوقتي، تقول له خد شيل، خد ورينا هنعمل إيه. أكيد طبعا هيكسر الدنيا، وأكيد اللعيبة اللي معاه هياكلوا النجيلة طبعا، لأنهم هيبقوا فاهمينه وهو فاهمهم، وهتبقى الدنيا ماشية كويس. آه، الدوري لسه فيه إن شاء الله. إحنا مش يعني نفسنا طويل جدا طبعا، مش هنيأس ولا. إحنا كجمهور ما تعودناش على ده من الأهلي. كبوة وحصلت، وإن شاء الله ربنا يكرم في اللي جاي. ومش عايز حد من الجمهور يتحامل على اللعيبة، لأن برضو الناس كلها عايزة تشيل اللعيبة جزء من الليلة. لا، هو الغلط من الإدارة. خلونا بقى إيه يعني، إحنا دايما بنتكلم في الصح، مش هنعمل زي الجماهير التانية أو الفرق التانية. إحنا لا، إحنا الإدارة غلطانة في دي، خلاص. شوف، في الماتش، جوه الماتش، في 24 ساعة خلاص الموضوع انتهى. بنلم الدنيا بدري، والإدارة ما عندهاش مشكلة إن إحنا يعني نواجهها ونهاجمها، وإن إحنا نقول إن أنتوا غلط. الغلط بيتصح عادي جدا، إحنا واحد، الجمهور والإدارة واحد. مفيش مشكله، مفيش فرق طالما الاداره بتسمع للجمهور وبتنفذ مطالب الجمهور. مفيش مشكله. احنا مع الاداره برضو، هنقف ورا الاداره، ورا نادينا برضو، عادي جدا، طالما هم نفذوا طلباتنا في اقل من 12 ساعه. فسخ التعاقد مع الراجل بالتراضي، وهنجيب مدير فني جديد، او هنعين كابتن عماد النحاس يكمل لحد حتى الموسم الانتقالات الشتويه. فدي حاجه كويسه. خلينا مكملين ونشوف ان شاء الله ايه اللي هيحصل في اللي جاي. ما عنديش عتاب ولا لوم على اللعيبه خالص خالص، لان طبعا الناس كلها بتتحامل على اللعيبه. لا، هي اللعيبه ما لعبتش، اللعيبه ما بتتدربش. انت حتى ما فيش يعني باص، تباصي وتستلم وتطلع بالكوره وضغط ومش عارف ايه وتكتيك وجمل واحد على واحد ومهارات ولعب جماعي. ما شفناش اي حاجه. احنا ال4 ماتشات دول، احنا او الكام ماتش دول، احنا ما شفناش اي حاجه، مش اي حاجه. وهنشوف الفرقه مع اي مدير فني غير الراجل ده. احنا هنندم ان احنا جبنا الراجل ده في كاس العالم، والله بجد يعني. الحمد لله طبعا على كل حال، الحمد لله على كل حاجه وعلى كل حال. آه، هي دي الكوره. احنا اهو مش زعلانين. مع اننا زعلانين جدا، بس انا مع نفسي عادي خالص. لسه الدوري كبير، انت خسرت ماتش بس، وتعادلت ماتشين وكسبت ماتش. الموضوع لسه، طالما هنلم الدنيا بدري انا ما عنديش مشكله، ما فيش مشكله خالص. ان شاء الله اللي جاي احسن باذن الله مع الاهلي، واحنا ورا الاهلي باذن الله. واخواتي وحبايبي، ما تنسوش طبعا تشتركوا في القناه وتشيروا وتعملوا كل حاجه، تخلي المحتوى بتاعي يعلى باذن الله، عشان خاطر اقدر ان انا اقدم المحتوى بشكل مستمر. محتاج دعمكم طبعا، ومحتاج ان انتوا تشيروا الحلقات على قد ما تقدروا، عشان خاطر المحتوى يوصل لكل الناس. واشوفكم دايما على خير يا رب، وسلام عليكم.